انا بال86 كانوا يصيحوا لي ملك الدوج يا اخي، بس باوع تروح يمنى يسرى. منو ضحك عليك وقال لك هذا الدوج؟ فدوة اروح لك يا صديقي، انت بالاحرى تعرف شنو معنات كلمة دوج لو ما تعرف؟ صديقي الدوج مراوغة. صديقي الدوج مو بس تروح يمين يسار، لا صديقي، الدوج ممكن تقوم وتقعد وتسوي هيك وتسوي هذا كليته دوج. على مود شنو؟ على مود الخصم مالتك، انت تراوغ الخصم، فكله بيحتاج للاعب الدوج ترى، خليها ببالك. مو تجين انت كل ما هذا مو دوج هذا crouch. لا حبيبي، ال crouch انت اصلا ما تعرف شنو معناته crouch. فدوى اروح لك، فدوى اروح لك، بس دلوني منو هذا اللي دا يعلمكم على الاحتراف مال بوبجي، منشنوني عليه. انا عمي الزمه من فوق اللي جوا شققه تمزق، بس فهموني، وصلوني الى وصلوني الى وصلوني ذول اللي يعلموكم على الاحتراف يا اخي، مدمروا عقلياتكم. اتمنى وصلت الفكره، واذا عجبك خلي لايك ومتابعه وبكيفك بعد.